سآخذك في هذا الفيديو إلى عدة أزمان، حيث سترى تطور البرمجة والأكواد، ذلك بشكل دقيق. أيضا ستغذي عقلك ببعض المعرفة الجميلة والممزوجة بمذاق المتعة. سنة 1906 هيرمان هالوريتش. ستسمع هذا الاسم عند بحثك عن IBM. لقد كان رجل أعمال ومخترع، وهو الذي طور آلة جدول كهروميكانيكية للبطاقات المثقوبة بانشيت كاردز للمساعدة في تلخيص المعلومات، وأيضا استعملت في المحاسبة. وكان اختراعه هذا بداية عصر الكود الثنائي الباينري كود، حيث أنه أسس شركة تم دمجها مع العديد من الشركات، وذلك لتشكيل IBM التي أصبحت واحدة من أكبر الشركات في القرن العشرين. وهذه عبارة عن صورة الاختراع الرائع الذي تم استخدامه لمساعدة في إحصاء الأشخاص في الولايات المتحدة. إنه حقا عبقري. الآن لنتكلم عن الآلات الحاسبة البشرية أو الحواسيب البشر. كانت هناك العديد من الغرف التي تحتوي على أشخاص عباقرة الذين يقومون بالحسابات لإرسال البشر إلى الفضاء وعلى سطح القمر وإعادتهم سالمين. إننا نتكلم عن العديد من الرياضيين والنساء الحاصلات على درجات رياضية عالية، يجلسون في الغرف ويناقشون العمليات الحسابية ويحلون العمليات الحسابية المعقدة. وذلك حدث في الستينات من القرن الماضي، لأن أجهزة الكمبيوتر لم تكن قادرة على ذلك. لنتحدث عن أجهزة الكمبيوتر أكثر، لأن هذا سيساعد في ربط كل أحداث سنة 1941. زيتري الحاسوب الألماني الكهروميكانيكي الذي تم تطويره على يد كونراد زوس، الذي كان هو أول حاسوب إلكتروني تم تصميمه في العالم ويمكن تشغيله فعلا. وفي عام 1943 كانت أيضا الولايات المتحدة الأمريكية تقوم بنفس العمل، تعمل أيضا على تطوير الحاسوب. انظروا إليه، إنه وحش ضخم تم صناعته من طرف IBM. في عام 1945 توصلوا لهذا الشيء في جامعة بنسلفانيا. إنه كمبيوتر بحجم الغرفة الذي اسمه إنياك، وهنا أين بدأت تنفجر المتعة والاهتمام بالإلكترونيات أكثر. أما في سنة 1950 تم اختراع الحاسوب الأوتوماتيكي آيس. لقد كان حاسوب إلكتروني بريطاني يقوم بتخزين البرامج، وتم تطويره على يد آلان تورين. لننتقل لسنة 1951، اختراع الحاسوب إنيفاك. هنا بدأ الناس يأخذون أجهزة الكمبيوتر على محمل الجد. لقد قاموا ببرمجته بطريقة كانت قادرة على التنبؤ بانتخابات عام 1952. قامت IBM باختراع أول لغة برمجة على يد جون باكوس، والتي كان اسمها فورتران، اختصار فورميلا ترانزليشن. وكانت هذه اللغة هي أحد الأعمدة الأساس لكل لغات البرمجة الموجودة الآن. ومن 1959 إلى 1961 دكتور غريس هوبر كانت المسؤولة عن الفرقة التي قامت باختراع لغة البرمجة كوبول Common Business Oriented Language.